انتهزت الفرصة اليوم، يعني الحرارة شوية معتدلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من سلسلة LS1. قبل ما نبدأ الحلقة، اللي مش مشترك في القناة يشاركنا بالاشتراك، وما تنسوا تدعمونا في آخر المقطع باللايك والشير. بداية بعتذر عن التأخر في تنزيل المقاطع. الجو صراحة حار جدا وما يساعد على الشغل، انتهزت الفرصة اليوم، يعني الحرارة شوية معتدلة، في اني اسجل هذه الحلقة. زي ما انتم شايفين، انا استندت الى رأي اصحاب الخبرة في الكوابرس اللي اشاروا علي وطلبوا مني اني اركب كولر للجير، لانه هذا الموديل ما فيه اي كولر خارجي غير التبريد في الراديتر، وهذا بيعرض الجير لانه يتعطل. فانا اشتريت الكولر على اساس نركبه اليوم مع بعض. فخلونا مع بعض نشوف مكونات الصندوق. هذا هو الكولر. بيجي معاه الفيتنج تبعته، العلاقات وكل شيء محتاجينه للتركيب. وهذا هو عبارة عن كولر بسعر 40,000 وحدة، وبيجي معاه الهوزات بتاعته هذه. فأول شيء حنسويه الآن هو إن إحنا حنفك الصدام حق السيارة عشان نشتغل وإحنا مرتاحين. فهيا بنا. الحين حنشغل عشان نشوف اذا في اي ليك. هذا الهوز ركبناه، لغينا التوصيله حقت الجير، وركبنا البايبات اللي جايه من الجير، ركبناها ضربناها على الكولر هنا. ارجع ريفيرس شوية، تعال قدام شوية. تمام خلاص. شباب، هذا هو الشكل النهائي. مبرد الجير راكب، والبايبات راكبة.
ناخذ السيارة جولة نشوف الحرارة حقت الجير كم حتوصل. لاحظوا الآن درجة حرارة الجير شباب 48. أنا كانت توصل والسيارة ماشية تقريبا 84. الحين حنمشي بيها شوية مشوار ونشوف كم راح تصير درجة الحرارة. يعني نمشي حوالي 10 دقائق، نص ساعة، ربع ساعة كذا، ونشوف درجة الحرارة كم حتوصل حرارة زيت الجير. فهيا بنا. شباب زي ما شفتوا حرارة الجير ما تعدت 61. يعني كان في دوسنا مرة ضغطنا ومرة نمشي شوية شوية. فالحمد لله حرارة الجير مضبوطة ومش مرتفعة، حرارة الماكينة كمان تمام. طبعا هاي الحلقة كانت استكمال لموضوع تجديد نظام التبريد وتعديله. الآن السيارة بحالة يعني ممتازة. أنظمة التبريد كلها تمام. غيرنا الثيرموستات، ركبنا ثيرموستات رياضي، غيرنا الراديتر، غيرنا مراوح، ركبنا مبرد جير. يعني السيارة الآن نظام التبريد فيها في أحسن حالاته. ممكن يعني نبدأ نعمل برمجة خفيفة مع أن الجو حار صراحة، ويعني ما يساعد وبيخلي أداء السيارة مش مضبوط 100%. لكن إن شاء الله ممكن نبدأ نعمل برمجة خفيفة. ويعني نشوف بعد كده وين ممكن نروح بمشروع الكابرس. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ولا تنسوا تدعمونا باللايك والشير، وإذا ما كنتم مشتركين في القناة فشرفونا بالاشتراك. نراكم قريبا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.